اليوم ان شاء الله غتعطى انطلاقة رسمية بالعمل بالاسطول الجديد كما كتلاحظوا، اللي هو كاين في هذا، يعني مقدم في هذه الساحه. هذا الاسطول هذا اللي داخل في اطار الاستثمار المتعاقد عليه في اطار عقد التدبير المفوض اللي كيربط جماعة مدينة تازا بشركه ارما. اللي كما كتلاحظوا هذه الاليات ولا هذا الاسطول ولا هذه الامكانيات ان شاء الله اللي من خلالها واحد اللي كتميز بواحد الصفات اللي هي زعما عالمية والمعمول بها لا في المدن الكبرى على المستوى الوطني وعلى حتى المستوى الدولي. هذا الاسطول هذا ان شاء الله اللي كنطمحوا من خلاله بطبيعة الحال بتضافر الجهود ديال جميع المتدخلين انه يرفع من الجودة ديال النظافة ديال مدينة تازا. كذلك هذا العقد هذا اللي جاء يعني وهذا التقديم ديال اليوم اللي جاء من بعد واحد المجهودات اللي دارت من طرف جميع المتدخلين اللي كنشكروا من خلالها، يعني لا السلطات المحلية ولا السيد الرئيس ولا المسؤولين كاملين اللي ساهموا اننا نوصلوا لهذا اليوم هذا ان شاء الله. وكما قلت يعني هذا اليوم هذا وهذا الاسطول هذا كيرفع واحد الشعار ديال التحدي اللي هو شعار مدينة تازا نظيفة.